بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي اليوم بتفسير رؤية المحشي في المنام لفتاة العزباء والمرأة المتزوجة والمرأة المطلقة والمرأة الحامل والرجل المتزوج والشاب الأعزب. رؤية الفتاة العزباء أنها تقوم بطبخ المحشي في المنام يدل على أن الله سبحانه وتعالى سوف يرزقها الخير والرزق الوفير بإذن الله تعالى. مشاهدة الفتاة العزباء بأنها تقوم بزراعة الكرنب في المنام يدل على الشفاء من الأمراض، وأن الله عز وجل سوف يرزقها الصحة الجيدة إن شاء الله. رؤية المرأة المتزوجة أنها تقوم بعمل المحشي في المنام يدل على حسن نيتها وصفاء قلبها، وأن الله تعالى سوف يرزقها براحة البال والنفس بإذن الله. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تتناول المحشي في المنام يدل على أن الله سوف يرزقها الخير والرزق في حياتها. رؤية المرأة الحامل في المنام بأنها تطعم ابنها الصغير محشي يدل في الحلم على صحة جيدة وعلى أن الولادة سوف تكون سهلة وبسيطة بإذن الله. وإذا رأت المرأة الحامل في منامها بأنها ترى شخص ما يبيع الكرنب وقامت بالشراء منه يدل على الخير والرزق الذي سوف يأتي لها بإذن الله تعالى. وإذا رأت المرأة المطلقة في المنام أن زوجها السابق قدم لها الكرنب لكي تقوم بحشوه في المنام يدل على قدوم الخير والحظ الجيد في حياتها، وأن الله سيعوضها عن الماضي إن شاء الله. إذا رأت المرأة المطلقة بأنها تقوم بزرع الكرنب في الحلم يدل على الشفاء من الأمراض والحظ الجيد. رؤية الشاب الأعزب بأنه يقوم بلف المحشي الكرنب في المنام يدل على الخير والرزق في حياته، ويدل أيضا على النجاح والتوفيق في العمل أو الدراسة بإذن الله. رؤية الرجل المتزوج أنه يرى شخص ما في مواجهته يقوم بعمل المحشي في المنام يدل على الخير والرزق الذي سيأتي إليه من قبل هذا الشخص. إذا رأى الشاب الأعزب بأنه يقوم بتناول المحشي في المنام يدل على السعادة والاستقرار العائلي وعلى الزواج من فتاة صالحة وطيبة. إذا رأى الرجل المتزوج أنه يعمل على أن يقوم بلف المحشي الكرنب في المنام يدل على التوفيق والنجاح في العمل والربح من تجارة ما، والله أعلم، ويدل على السعادة الزوجية في حياته. أتمنى أن يكون التفسير قد نال إعجابكم. أرجو تدعيم وتشجيع القناة بالاشتراك والضغط على زر اللايك، وكل من يريد تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات يفسر له في الحال. دمتم على خير وصحة وعافية وسعادة وراحة بال. تحياتي لكم جميعا.